النهاردة عندنا روتين يومي سهل وسريع، أكلة بقى فاخر من الآخر، ليها عشاقها وجمهورها. تعالوا بينا نشوف هنعمل ايه. هنعمل النهاردة بقى أكلة شعبية مصرية أصيلة، البصارة. وعشاق البصارة طبعا أكلة مختلفة وعن الأكلات التقليدية وبتفتح نفسنا كلنا. معانا حوالي كوباية فول مدشوش أو ربع كيلو فول، ومعانا بصلتين، بصلايه هنحتاج نحطها مع الفول وهو بيتسلق، والبصلايه التانية للتقليه. وهنا معانا حبه نعناع ناشف، ومعانا حوالي 5 فصوص توم مهروسه او 5 فصوص توم صحيحه عادي، بس عشان انا عندي توم في الفريزر. ومعانا بقى الخضره بتاعتنا، شبت، بقدونس، كزبره، وكان عندي بصلايه خضراء قلت احطها معاهم، ما عندكيش خلاص. معانا هنا حله بتغلي على النار، هننزل فيها بالفول، وطبعا يستحسن تكون الميه بتغلي. الفول يا دوبك هياخد غلوه، وهقطع الخضره واقطع البصل وهضيفه برضو عليهم، وبعد كده ارجع لك تاني. هنا الفول كان خد معانا غلوه، هنشيل بقى الريم اللي بيبقى على الوش ده. وبعد كده كنا قطعنا البصل الاخضر والبصل الابيض، هننزل بيهم. البصل اللي على الوش اللي كان كبير ده لو تاخدوا بالكم اللي هو ده، وانا بقطع البصل اللي هنعمله للتقليه كان القشره الخارجيه مش راضيه تتقطع او طريه، فمش هينفع معانا في التقليه، فحطيته وضفته على الفول. وهنا الخضره قطعناها هننزل بيها برضو. طبعا انا بحب اكتر لها الخضره، يعني الخضره الكتيره بصراحه بتخلي طعمها حلو ولونها اخضر كده. وهننزل بالثوم وشويه النعناع الناشف، او لو عندك نعناع اخضر عادي برضو. وانتي بتقطعي الخضره ابقى خلي حبه كزبره بفرميهم كده او قطعيهم عشان هنحتاجهم. لحد كده دي الطريقه التقليديه اللي بنعملها كلنا. هوريكي بقى تكات في الاخر كده هتخلي البصاره معاكي طعمها احلى واحلى. تستوي البصاره وارجع لك تاني. هنا كنا قطعنا البصله حلقات وهنضيف عليها حوالي معلقه نشا او نص معلقه نشا. النشا بتمتص الميه اللي فيها وبتخليها ناشفه، وتسيبيها شويه كده لما تمسك عليها، يعني مش تحطيها وتنزلي، لا. ولو ما عندكيش نشا ممكن تحطي نص معلقه دقيق، برضو بتنشفه وبتشرب الميه اللي فيه وبتلاقيه مقرمش كده وجميل. اهم حاجه يكون الزيت سخن. عندنا هنا طاسه فيها زيت سخن، هننزل بيها في البصل. هحمرهولك وارجع لك تاني. هنا البصله اهي بقى كانت اصفرت، هشيلها وهي دهبي كده. شايفين لونها اصفر وذهبي ازاي؟ هنا بقى البصاره بتاعتنا كانت استوت زي ما انا قايله لكم. هنحط كوبايه فول مدشوش او ربع كيلو، وحزمه كزبره، حزمه بقدونس، حزمه شبت، وهنقطعهم عليها. لو عندك قرن فلفل حامي بقى او بتحبي الشطه ممكن تضيفيها برده عليه، بتخلي طعمها روعه. وحطينا 5 فصوص توم، وحطينا بصلايه، ولو عندك بصل اخضر برده ضيفيه زي ما احنا ضفنا كده. هطفي عليها واسيبها تهدى 5 دقايق واضربها في الخلاط، وارجع لك بقى نعمل التقليه بتاعتنا. بصي هنا البصل كان هدي ازاي، كان بارد. بصي بقى ناشف ازاي ومقرمش. في ناس بتحط له معلقه سكر برده بيقرمش بيها، بس انا بحبه بالنشا. بصوا بيبقى ناشف وجميل ومش شارب زيت. يلا هضرب البصاره وارجع بقى نقللها. هنا بقى ضربتها في الخلاط، بصوا خضره ازاي وناعمه. في ناس بتصفيها لكن انا ما بحبش اصفيها، هي طالما مستويه كويس بتلاقي كل حاجه فيها ناعمه. حتى الالياف اللي بتطلع من التصفيه دي الياف اصلا مفيده لينا، فبسيبها فيها، دي الياف الخضره. يلا بقى نعمل التقليه مع بعض. هنحط حله على النار فيها حبه زيت من اللي احنا قلينا فيه البصل، اللي حمرنا فيه البصل بتاع التقليه. وعندنا هنا بصله صغيره مقطعينها مكعبات عادي، هننزل بيها في قلب الزيت. لحد كده هي البصاره بتاعتنا كانت جاهزه. كان ممكن يا دوبك نرجعها تاني في الحله ونتبلها بالكمون والكزبره والملح، وبعد كده بنقدمها وبنحط على وشها البصل. لكن الاضافه الجديده دي بتودي بقى يعني بتحلي البصاره اكتر، بتوديها في حته تانية خالص. هننزل ببصله يا دوبك نحمرها، ومعانا فصين توم برده مقطعهم او مشرحاهم. عايزه تضربيه تدقيهم انت حره، عايزه تقطعيهم كده شرايح زي براحتك.
ولو توم مفروم عادي برضو. وفي ناس بتخلي مثلا جزء من البصل المحمر بتخليه في قلب الزيت بتاعه، تطش بيه البصاره اول ما تتبلها. اول ما البصله تدخل ان هي تاخد لون تحمير كده، هنزل معاه بالتومه، عشان طبعا عارفين ان التوم ما بيستحملش النار زي البصل. معانا هنا عودين الكزبره اللي قلت لكم خلوهم برده للطشه، هننزل معاهم بالبصل والثوم، وننزل معاهم بمعلقه كمون ومعلقه كزبره، يا دوب هي تقليبه، وننزل عليهم بالبصاره بتاعتنا. الله على الريحه وجمالها. التقليه بقى دي هي دي التكه بتاعت النهارده. احنا كنا لحد ما ضربنا البصاره كان خلاص ممكن نحطها في الحله ونحط عليها دوبك التوابل اللي هو الكمون والكزبره، ونقدمها مع البصل على الوش. لكن الطشه دي بقى بتودي الكزبره بقى بتحليها اكتر. يا دوبك هتاخد غلوه، هنملحها وهتاخد غلوه وبعد كده نقدمها. هنا بقى كنا ملحنا البصاره وخدت غلوه وطفينا عليها. بصوا هي كمان كل ما تبرد كل ما تمسك نفسها. شايفين لونها ولا الريحه بقى يا جماعه ما تتقاومش. بصي الطشه اللي فيها بقى البصل مع الثوم مع الكزبره، بتغرفيها في اطباق وتستني عليها لما تهدى، وتحطي بقى على وشها البصل اللي انت مقليه. شايفين خضرها؟ انا بحب اكتر فيها الخضره كده. في ناس بتحط فيها خضره قليله بتبقى لونها افتح من كده، لكن انا بحس الخضره بتديها طعم احلى بكتير. هغرب بقيه الكميه وارجع لكم تاني. هنا بقى كنا صبينا كل كميه البصاره في الاطباق وسيبناها تهدى. هنحط على وشها البصل، هتسيبيها تهدى ليه؟ علشان اول ما لو نزلتي عليها البصل وهي سخنه هتضطريه وهينزل تحت، لكن لما بتهدى بتمسك نفسها ويبقى البصل على الوش كده. في ناس بقى تقدم جنبها بصل اخضر، انا هقدم جنبها بصل اخضر. في ناس مثلا ممكن تعمل بتنجان مقلي زي كده البتنجان المخلل، وفلفل برضو بيبقى جنبها تحفه. اتمنى الوصفه تكون فيها حاجه جديده وتكون عجبتكم. طبعا لما بتصبيها وهي سخنه بتبقى لسه سايبه لكن لما بتسيبها في الحله وترجعي تاني تصبيها في الطبق بتبقى خلاص مسكت نفسها، فبتديكيش الشكل ده. وبكده تبقى دي وصفه النهارده، البصاره المصريه. اشوفكم في فيديو جديد، هتوحشوني لحد الفيديو الجاي. اتمنى تقولي لي رايكم في التعليقات واللايك والاشتراك في القناه. باي باي.